ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا بخير. واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن الكلمات الزايده او كلمات الحشو في العربي اللي بالانجليزي اسمها فيلر ووردز. على فكره احنا عملنا فيديو قبل كده عن الكلمات الزايده في اللهجة المصرية، لكن كان للمبتدئين. وانا هحط لينك الفيديو في الوصف بتاع الفيديو ده. وبفكركم قبل ما نبدأ ان الفيديو ده معاه سبتايتلز بالعربي وبالانجليزي وبالفرنساوي. وبرضو احنا عاملين الفيديو كدرس على الموقع بتاعنا وعلى الابليكيشن في مستوى B1. برضو اللينك هتلاقيه في الوصف بتاع الفيديو. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. ايه هي الكلمات الزايدة؟ الكلمات الزايدة هي كلمات مش بتضيف معنى جديد للجملة، لكن هي بتكون مهمة لأنها بتديك وقت تفكر في الجملة اللي عايز تقولها. وفي نفس الوقت لما بتستخدم الكلمات دي بشكل صحيح بتخلي طريقة الكلام بتاعتك طبيعية أكتر، يعني بتخليك تتكلم بشكل طبيعي أكتر. في الفيديو ده هنتكلم عن كلمات زايدة بتلخبط ناس كتير، وهي كلمات للمستوى المتقدم شوية. أول كلمة هي كلمة أهو أو أهي. أهو هي معناه بنستخدمها لما بنشاور على حاجة معينة، يعني مثلا الشارع أهو أو الكتاب أهو. بالإنجليزي ممكن الترجمة بتاعتها تكون here it is أو that's it أو زي كده، طبعا بشكل حرفي. لكن النهارده مش هنتكلم عن استخدام الكلمة حرفيا، هنتكلم عن استخدامها ككلمة زايدة. يعني مثلا أنا هقول جملة من غير كلمة أهو أو أهي، وجملة تانية مع استخدام كلمة أهو أو أهي ككلمة زايدة، والجملتين هيكون ليهم نفس المعنى. أول جملة: هو كلمني امبارح أهو. هو كلمني امبارح أهو. لو هشيل كلمة أهو، هو كلمني امبارح، طبعا نفس المعنى تقريبا. جملة تانية: هي اتخرجت من 7 سنين اهي. هي اتخرجت من 7 سنين اهي. ممكن اقول هي اتخرجت من 7 سنين، نفس المعنى بالظبط. كلمة اهو بنستخدمها اكتر شوية من كلمة اهي ككلمة زايدة. يعني في الشكل المذكر للكلمة اللي هو اهو يعني بنستخدمه اكتر شوية. تاني كلمة او تاني حاجة هي استخدام الضمير هو او هي ككلمة زايدة. طبعا هو او هي طبعا كلنا عارفين معناهم، لكن احيانا بنستخدمهم ككلمة زايدة، وخصوصا في الاسئلة. يعني مثلا ممكن حد يسأل سؤال: هو الدرس هيبدأ امتى؟ هو الدرس هيبدأ امتى؟ نفس المعنى لو هنقول الدرس هيبدأ امتى، مفيش فرق. هو الدرس هيبدأ امتى والدرس هيبدأ امتى نفس المعنى. هنا كلمة هو مش بتضيف حاجة للجملة. احيانا بتلخبط الناس جدا لما بنستخدم هو وبعدين بنستخدم ضمير تاني.
يعني مثلا هو انا قلت لك تشتري الكتاب، هو انا قلت لك تشتري الكتاب. طبعا هنا تلخبط، لان استخدمنا هو وبعدها انا. نفس المعنى لو هنقول انا قلت لك تشتري الكتاب، نفس المعنى بالظبط. عشان كده انا عايز الفت انتباهكم ان كلمة هو وكلمة هي احيانا بنستخدمهم ككلمة زايدة، يعني مش محتاجين نترجمها. الكلمة الأخيرة وهي مهمة جدا هي كلمة بقى. مثلا هم ليه بقى ما قالوش لحد انهم هيسافروا؟ هم ليه بقى ما قالوش لحد انهم هيسافروا؟ نفس المعنى لو هنقول هم ليه ما قالوش لحد انهم هيسافروا، نفس المعنى بالظبط. طبعا كلمة بقى كلمة بنستخدمها كتير قوي في مصر. بقى كفعل في مصر معناه هو الفعل، يعني زي أصبح في الفصحى. ده في مصر طبعا معناه زي أصبح في الفصحى، لكن مش يعني ساعات كتير مش بنستخدمه بالمعنى الحرفي، بنستخدمه ككلمة زايدة ومش محتاجين اننا نترجمها. هقول مثال تاني، هو عايز ايه بقى؟ هو عايز ايه بقى؟ نفس المعنى تقريبا لو هنقول هو عايز ايه، تقريبا مفيش فرق في المعنى. طبعا الهدف من الفيديو ده اني الفت انتباهكم للثلاث حاجات دول. حاولوا طبعا لو شفتوا الثلاث تعبيرات او الثلاث كلمات دول في جملة معينة، تاخدوا بالكم من المعنى وتشوفوا هل الكلمات دي في النص مستخدمة بالمعنى الحرفي أو مستخدمة ككلمات زايدة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عندكم اقتراحات لفيديو جديد لحاجات صعبة بالنسبة لكم تقدروا تكتبوها في التعليقات، وأشوفكم الحلقة الجاية.